ان هو يتعادل ويقدر ان هو يحقق المكسب في الوقت الاخير. برايتون النهارده ظلم تحكيميا في 3 لعبات بولري طبعا، منهم لعبه الهدف، ولدرجه ان انا شكيت ان الفار يكون لعبه لا يغير طريقه. صحيح انه تسجل عليه هدف، لكن عرف كيف يعود في المباراه، وعرف ايضا كيف يخلق فرص، وكان افضل في الشوط الثاني. تلقي نظره فقط على الاحصائيات في الشوط الثاني تجد ان حتى من ناحيه الاستحواذ برايتون افضل، حتى من ناحيه التسديد، حتى من ناحيه التسديد كل الاحصائيات اصبحت لصالح برايتون. هذا يعني ان الفرق. وبعدين لما تاكدت ان الفار يعمل بعد ما عمل تشيك على الهدف الثاني ضد ياباني الدوما، تاكدت ان الفار يعمل. انما في قصه هدف ليفربول الاول كان في شك في لمسه يد. في 3 العاب لو يورجن كلوب هو اللي ماسك الفار كان ممكن يخسر. دخول نونيز دخل اندرسون عمل الفرق. اظن ان كان في تحسن ملموس، لكن اظن ان القيمه الجماعيه، لان شوف لمتي هذا اللاعب كان اظن ان الجهه لمتي ومارس كان من افضل اللاعبين في هذه المباراه، كان التحرك حتى في الاستراتيجيات. شوف هذا الهدف الاول سجل من استراتيجيه، وهي كره ثالثه، نسمي استراتيجيه كره القدم في الكره الثالثه لمتي، ولكن الكره ملعوبه. حتى في الهدف الثاني الهدف اللي يسجله ميتوما حتى كانت كره ثالثه وملعوبه بطريقه اخرى. اذا هذا عمل استراتيجي للمدرب، هذا عمل ايضا يحسب لبوزيربي، ايضا يحسب ايضا للاعبين برايتون. اظن ان الهدف الثاني رائع جدا. انا ما عجبني في الهدف الثاني وهو الاستلام. شوف كره خرج بطاقه حمراء لعيبه ليفربول. اولا لعبه كوناتي مع مارك أليستر، ثانيا روبرتسون لعبه فابينيو، لعبه روبرتسون مع ماك أليستر. انما الهدف ده في مهاره عاليه جدا. ولو ترجع برضه من الهدف الثالث سجله ويلبك في مباراه 3-0، لاعب الياباني ولازم يديله حق. الفار عمل تشيك في اللقطه دي، وده اللي خلاني اتوقع ان الفار موجود. انما كان فين الفار؟ بالنسبه لدي مواقف مهاجم صراحه الحمد لله ان الفار تدخل في مثل هالهدف، لان حرام هذا الهدف المهم. ايوه في البدايه في مهاره عاليه جدا. انت بتعرف وقت بدل صغير، وفي تقريبا 3-4 لاعبين على القائم الثاني فري. فين الدفاع ليفربول؟ فين القائد اللي بيتكلم؟ فين الماركتنج؟ فين الدفاع اللي يقدر يتجاوز هذا الهدف؟ جميل، ولكنك شبهت هذه الحالة بحالة مشابهة لبرايتون وليفربول، مهاجم آخر ونفس المدافع. الاستلام شوف الكرة اللي بيلعبها الاستلام الأول أو الثاني خلي الأول الثاني بوش القدم، وبعدين بسرعة بالتنفيذ، سرعة التنفيذ بعد ذلك. صحيح المدافع يعطي وجهه، يعطي ظهره، صحيح، لكن يحسب المطمع أنه يعني قرر انه سوف ياخذ الكره بوش القدم او والجماليه الجمع. شوف الجمع سوف تعاد الفرق. شوف الاستلام والتوجيه ثم التسديد بنفس القدم التي راوغ بها، لانه القدم الافضل يعني يسدد بيساره ممكنه. شوف حياخذها بيمينه ثم التمويه، ثم يعني ثلاث حركات فنيه في ظرف ثانيه او ثانيه ونص. هذا رائع جدا. سرعه التنفيذ مهم جدا، لكن هناك عيوب كثيره لليفربول بينها قلبي الدفاع. لما تكلمنا على هذه هي عمليه الربط بين الحالتين. على فكره ماتيك كان بدا الماتش ده وبعد كده اتغير في الدقيقه 69 ونزل جوميز. انا فاكر جوميز لان جوميز لعيب طاقه مش قلب دفاع، ممكن يديلك